السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي. مرحبا بكم معايا في قناة وصفات المرأة المغربية. اليوم ان شاء الله نشارك معكم بطيبطات بزريعة الكتان، وصفة ليا رائعة رائعة، كيجيو غزالين وخاويين من الداخل، كلهم مجعبين. وصفة ليا رائعة، كنتمنى تجربوهم. دوزو للطريقة. كنحتاجو 3 المعالق كبار ديال زريعه الكتان، كنكونوا نقيناها من قبل. كنضيفوا عليها الماء دافي، كنعمروا الكاس وكنخليوها على جنب حتى كتطلق معنا. كنحتاجو هنايا معلقه كبيرة ديال الخميره الفورية، شوية ديال الملحة، معلقه كبيرة ديال سنيده، معلقه كبيرة ديال زيت المائدة، وكاس ونص كبير ديال الماء دافي. وصفه رائعة رائعة، كنتمنى تجربوها. وحنايا كنخلطو غير بالضرب. زوينة هاد الوصفة لينا ولوليداتنا. كنحتاجو لزلافه كبيرة ديال الدقيق الابيض ونص زلافه ديال الفينو. غير هادشي شوية كيعطينا كمية اللي هي كثيرة وتيجيو كلهم مجعبين من الداخل. وحنايا كنخلطو غير بالضرب. وصفه ليا غزاله غزاله ما شاء الله، كتجي زوينة زوينة هاد الوصفة، غير جربوها، صحية. كنضيفو داك الكاس ديال زريعه الكتان، كيكون طلق داك الجيلاتين ديالو، وحنا كنخلطو كنستمرو غير بالضرب. كيجيو كلهم مجعبين وخاويين من الداخل بلا عذاب. كنحيدو الضرب وكنجمعو العجينة شي شوية غير باليد. كندير واحد شوية ديال الزيت في يدي وكنجمع العجينة في الوسط. كندهنها بواحد شوية ديال الزيت من الفوق وكنغطيها وكنخليوها على جنب حتى كيتضاعف الحجم ديالها. الا كنتي اول مرة كتشوف la vidéo، ما تنساش دير اشتراك واعجاب بالفيديو وال partage مع الاهل اللي تعم الفائدة. بعد ما خمرت لنا العجينة كتجي كلها مجعبه وغزاله غزاله بلا عذاب، كلها مجعبه وسهلة وبالزربه كتوجد وبلا تماره بلا حتى حاجة. كنديروا شوية ديال الدقيق القامح فوق سطح العمل وكنحطوا العجينة ديالنا، كتجي كلها خفيفة. كنخرجوا الهواء اللي فيها وحنا كنديروا الدقيق باش ما كتلصقش معنا العجينة. كنطلقوا العجينة بالدلاك. كنشكركم بزاف على les commentaires ات ديالكم الغزالة، الله يجازيكم بالخير. العجينة كتجي خفيفة خفيفة، كنبقاو نديرو الدقيق باش ما كتلصقش معنا العجينة، وكنستمروا هكا حتى كتطلق العجينة، ما كنرققوهمش بزاف وكنقطعوهم. انا قطعت هنايا بالقطاع الكبير، راه تيعطيو كمية ليا كثيرة وبالزربه كيوجدوا. وكنخليوهم هكايا حتى تيضاعف الحجم ديالهم، تيعاودوا يخمروا عاود. فعلا كيجيو غزالين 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 وخفافين، ما تشبعوش منهم. وبزريعه الكتان شي حاجة اللي هي صحية، ما غاديش تستغناو عليهم الا جربتوهم، شي حاجة اللي هي صحية. كنديروا مقلة ديالنا كتسخن وكنحطوهم، راه كيتضاعف الحجم ديالهم، كيتنفخوا، تيجيو غزالين غزالين، غير جربوهم كلهم كيتنفخوا، كيجيو مجعبين من الداخل. طريقه ليا سهلة بلا عذاب، وتيعطيونا كمية ليا كثيرة وبالزربه كيوجدوا. كنستمروا هكا حتى كنساليو. بعد ما سالينا الطياب كندهنوهم بشوية ديال الزبدة والعسل، كيجيو كلهم مذهبين وغزالين غزالين. كنتمنى تجربوهم. ولا كنديروا لهم حتى زيت العود بوحدها تيجيو غزالين، حتى بزيت العود كيجيو زويونين. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا اشتراك باش يوصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.